احنا لاجئين صحيح انه لاجئين على الأردن، بس شو احنا بنحب نتعلم عشان بس نروح يعني على سوريا إن شاء الله، يعني نرجع نبنيها وندرس هناك. طيب المي اللي بتشربها سائل، الهواء اللي بنتنفسه غاز. غاز. إذن المادة لها ثلاث حالات. أعرف عن محمد، محمد محمود سام الخطيب، يعني تقريبا صرنا شي 3 سنين كثير، يعني مو شوي، يعني كمان بحبه أكثر من أخي. يعني أكثر شيء يعني مثلا اليوم كل أحد واثنين عندنا رياضة. الصبح بنلعب بعض الأحيان رياضة هون، بنروح على الساعة 4 بتكون فاتحة كمان الميرسي، نروح نلعب لنا ساعة طابة، برجع نقعد لنا شوي ونروح نلعب جنب حارتنا الطابة، يعني نقضي كل اليوم طابة. ما بحبش أنا لعب الطابة، بس هيك بنجبر يعني مع رفقاتي ألعب، إنه ما في إنه عندي مواد، أنا الرسم ما في عندي، أنا هوايتي هي الرسم. أنا بحب أصير يعني مثل إذا ما طلع لي يعني شهادة بحب أصير فنان، أما إذا طلع لي شهادة يعني وكبرت إن شاء الله يعني بحب أصير محامي.